ها يا محمد انا خالد قدم خالد، رانا عندنا machine، هاي ليك la machine que l'État خسرت عليها بالك 1 مليار 500، بالك 2 مليار، c'est des machines qui coûtent cher. عندها عام ما مشاتش. donc انت سي طاح en panne، طاح en panne في الليل، عنده مرض، عنده الاخر جاب الاخر، ما تمشيش عندها عام. c'est pour ça داير عليها ريبورتاج باش يبعثوها في فيسبوك باش يسمعوا لها السلطات باللي البوسطه تاع دويره راهي مهزله. البوسطه تاع دويره مهزله. دوك تدخل لداخل راه un monde fou، deux guichets اللي يخدموا. كاين ناس يجي الصباح، في الليل ماهمش يخدموا، la machine حابسه. علاش؟ انا يبقى السؤال مطروح. حنا on lance message الوزير، بالك مخسرها. وزيره البريد، يا وزيره البريد ارواح يشوفي نظره للبوسطه تاع دويره. واش قال لك قبيلة السيد؟ قال لك ماشي غير في دويره. لا لا، البوسطه تاع دويره c'est grave. بوسطه تاع دويره باش شوف على المساحات تاعها، c'est une grande ville. لو كو كاينه بوسطه واحده، ماشي قال زوج باش تخفف على الضغط على الغاشي، زوج بوسطات ولا ثلاث بوسطات. دويره لازمها deux autres postes باش تنقي الضغط تاع الغاشي. ودير مليح في بالك بلي دويره راهم يجوا ليها كاع الناس، يقصدوها كاع الناس، والغاشي عليها une seule poste، deux guichets. فيها الغبرة محمد. شوف bien sûr تسدات هايدي. الغبرة تسدات. علاش الدولة تسخر مبلغ مالي ضخم باش ماشينا كيما هذه ما تمشيش؟ donc انا طحت en panne في الليل، عندي مرض، عندي موت، من نجي نخرج دراهمي ما كاش. رشات هاي، رشات هذه. دوك سما ça y est، l'argent راحوا، دراهمها تاعها راح يا من عاش. والناس داخل وكان نقدروا ندخلوا كاين غاشي، يعني ما نجمش نصور لك. ما نقدروش ندخلوا parce que الناس ما تاع غاشي داخل. راه كاين غاشي. علاش زوج عباد يخدموا؟ كانوا كاينين هنا مساكن les gens تاع l'ANEM حبسوهم، كان اللي داروا mutation راحوا، بصح لا ما جبتوش غطيتو هذاك الفارغ. علاش نحوا؟ كيفاش راحوا محمد هذوك؟ كيفاش نداوهم؟ صافي نقول لك ça fait 2 mois ملي راحوا. 2 mois. 2 mois. قبل نحاوهم راحوا. وقيلا كيسمعوا باللي كان باش يخدموا في، ماشي يخدموا في الليل دركا. ماشي يخدموا في الليل. غير دويره. يخدموا جوج جنسه في الليل. لا لا، les autres postes يخدموا في الليل. يخدموا في الليل. يخدموا في الليل. باب حسن يخدموا. باب حسن je sais pas parce que petit patelin، وباب حسن normal parce que عندهم les banques ثم، عندهم سبعة les banques. ما يحوش عليهم. باب حسن ما عندهاش الضغط كيما دويره فيها الضغط. ما عندنا والو محمد. ما عندناش. انا lance message لوزيره البريد وتكنولوجيا الاتصال، يا الوزيرة ارواحي لهنايا ولا بعثي لجنة التحقيق باش تشوف البوسطه تاع دويره علاش رايحة، علاش رجعتوا البوسطه تاع دويره والبوسطه بالدويره، رجعتوا دويره ما كاش كاع. اسمعني محمد. نعم. انت دوك هنايا la poste problème هذا تاع الغاشي دوكا لازم كاين problème، لازم يفتحوا des annexes. voilà، معليش les annexes نقولوا بالك باش يبنوهم d'ici un an ولا un an et demi، بصح حتى باش نحب باش دير une annexe هكذا دير ناس يخدموا. هاهم حنا في الدويره عندنا الوفات تاع les diplômés ما يخدموش، ما يخدموش، جيبهم لهنا. علاش كانوا كاينين تاع l'ANEM تاع ما قبل التشغيل ونحيتوهم؟ est-ce que زوج عباد، زوج نساء يخدموا في ال guichet، est-ce que ينجموا يغطيو 80,000 نسمه؟ هاو على المباشر، هاو السيد جاي يشوف الماشينه ما تمشيش. حبيبي الماشينه عندها عام. عام تمشي. عندها عام ما تمشي، حتى رشات هاي. ماشي عام بالك. عندها عام خالد. عام سوسوا. عام. عام سوسوا. عام سوسوا، انا راني هنا في la poste. عام. oui. ما كنتش ناس نشوفهم انا عندهم وقيلا 8 mois، même pas 7 mois. عام exactement. راه كيف شوف فيها الغبرة، ça veut dire ما تمشيش. هاي رشات، هاي رشات. l'araignée هنا، l'araignée. l'araignée. نديروا l'araignée، نديروا عنكبوت، نديروا عنكبوت هنايا ونحطوها. محمد عيب. هذا هي، نديروا عنكبوت محمد. ايه عيب. علاش؟ يعني toujours دويره هكذا، toujours في الانحطاط، انحطاط انحطاط انحطاط. بصح علاش تسمى المال تاع الدولة راهو محطوط هكذا كاع ما خدموها، ديروا لها حل هذه. c'est une machine qui coûte cher. علاش جبتوا درتوها هنايا؟ نحو جدها، نحو جدها، وبعد حبست. نحوها، نحوها، نقولوا نحوها. نعاودوا ريباريوها ولا non؟ حبست complètement. شحال البعلم؟ ها زاد قال لك عندها عام ما مشاتش. علاه؟ je sais pas انا. محمد اللي هي في l'étranger يخدموا ب les machines، عندهم في كل les machines يخرجوا دراهم. لا ما يدخلش بوسطه ليه. ما كاش. chaque quartier عنده ماشينه. الماشينه تاعو خرج. خرج دراهم. حنا معليش، حنا مازال ما وصلناش هذاك. كاين. خرجوا غير الخدامين برك. خلونا الماشينه، جيبوا لنا الخدامين اللي مساكن على جال الشعب هذا المسكين اللي بقاو اليامات تاع العيد باش يخرجوا. تاع دوك السيد هذا هاو على المباشر، السيد هذا دوك يقعد من دوك حتى ال5 تاع العشية ولا يجي الصباح حتى لليل باش يخرج دراهمو. انا عندي ال permis ميت، قال ما تجبش دراهم، ال permis ميت ما تجبش. والله كاش ماني ما خدتش نجيب دراهم. هاو حصل عنده ال permis ميت، قالوا ما تجيبش يخرجوا لك. هاو جاب la carte magnétique باش يخرج بها ما يخرج. وكيفاش يدير؟ ما ينجم يتعشى، بالك ما شرى حوايج لولادو، بالك ما ينجم يجوز العيد. علاش هذا الشيء؟ علاش هذا التهاون؟ هذه نسميها مسخرة. normalement الفيلم هذاك فين داروا مسخرة، يديروا على البوسطه هذه مسخرة. وان شاء الله ال message هذا يلحق للسلطات تاع وزارة البريد والتكنولوجيا الاتصالات، يجوا يشوفوا هنايا البوسطه تاع دويره كيفاه ولات، parce que الشعب هنا ما يقدرش. انا محمد ولينا حنا، انا اليوم كون نخرج دراهم. في السودانيه. Voilà، انت رحت للسويدان تكون هنا في دويره، رحت للسودان. والله غير سودانيه. انت بالك لقيت شكون اللي يديك. كاين وحده ما كاينش شكون يديك. كاين trois guichets وقيلا، كاين trois guichets، oui. في الرحمانيه فيها trois guichets. ماشي نهضرك سودانيه. سودانيه trois guichets، كاع فيهم بزاف les guichets. دويره كل grande ville فيها deux guichets يمشوا. والله غير 5 minutes كملت. هكذا خالد. يعطيك الصحه بزاف وان شاء الله يكونوا. ان شاء الله. هذاك شنو نحوها هذه، قلعوها. لا، ان شاء الله، ان شاء الله. يقلعوها. يقلعوها. يا سلام، يعطيك الصحه.